انصار جابوهم، donc روحوا تشوفوهم. ما كاش انصار. deux، ما كاش انصار. كاين بلطجيه يخلصوهم ويجيبوهم، ما كاش انصار تاع بوتفليقه. لو كان انصار تاع بوتفليقه لو كان ما تحركتش البلاد في الايامات اللي فاتت. non non، يديروا مسيرات. يعني نتحركوا وحدنا، ماشي par parti، يتحركوا وحدنا. On n'est pas payé. On n'est pas payé. Moi, je suis un citoyen de Bilkour. Je suis pas payé de l'État. لا لا، ما تغلطش روحك. ما تغلطش روحك. لا لا، ما تغلطش روحك. ما تغلطش روحك. ماكش معايا، ماكش معايا. هادو واحد ما مخلص فيهم. هم مخلصين باينين، هم مخلصين باينين. عاملين. الشعب اللي حرق، الشعب اللي خرج حرق في الايامات اللي فاتوا. ايه، هذيك هي، نهضر عليهم. باش يلعبوا بوتفليقه ويحطوا هذا، انا ما نقبلهاش. واحد ما يقبلها كاع، حتى واحد ما يقبلها. هذيك مسالة تاع انتخابات. انت هضر باسمك. انتخابات. واش كنت باش تهضر؟ انا مواطن، انا مواطن بسيط. يعني لا، روح كي تفوتي، كي تروح البلدية تفوتي، فوتي على من حبيت. انا ثاني. لازم كي تروح، كي يجي ال vote، روح فوتي، روح فوتي على تل ابيب اذا حبيت. لا بصح ما ديرش تشوش، ما تجيش تشوش هنا، ما تجيش provoquer. بوتفليقه خير من هذا. بوتفليقه عطاني. كيما انت باين عليك. لا، عندي بابا مجاهد وكرامة. انت jamais مجاهد ما يوليش واحد كيما انت. مجاهد ما يوليش واحد كيما انت، jamais jamais. والله مجاهد ما يولد واحد كيما انت، والله ما يولد واحد. روح تروح معروف. شحال عطاوك، شحال عطاك باش ت provoquer؟ روح يا روح، ربي يسهل، روح ربي يسهل. روح كيما بوتفليقه، روح. لا لا، بوتفليقه روح روح روح. بعيد عليك. اما لا، ferme ta gueule وروح تروح. ما تجيش provoquer هنا، ما تجيش provoquer. dégage dégage dégage، ما تجيش. ديكتاتور هذا اللي طالب الديمقراطيه، 20 هو في ال parti تاعو. واللي جابوا الاولانيين. ديكتاتور. روح الحاج. روح provoquer في جهة، روح provoquer. انا جبت استقلال يا ولد الحرام، انا جبت استقلال.